دي معانا طريقة تركيب فك الكليبس بتاع الساعات السمارت. دي هنا ماجيك 42 الطريقة هنا. ده الكوكليز سهل الفتح، يا رب يكون باين. تمام كده. ده كوكليز سهل الفتح، بتضغط عليه بضفرك من هنا اهو كده، ضغطة بسيطة بيتفك لوحده عادي. تيجي تركبه، بركب الثابت الأول، يعني الثابت اهو بدخله في الخرم ده الثابت. بعد كده اجيب دي كده سنة بسيطة، هي دلوقتي موجودة في الضلع من هنا، يا رب تكون باينة لغاية لما تبات في المكان بتاعها اهو. بس كده، ولازم نتأمن عليها. دي طريقة فك السوست.